رشحي نفسك يا دينا، انت انسب واحده لينا، انت انسب واحده طبعا في الزمان ابن اللذينه، انت هتهز الوطن ده باللي فيه، وانتقل دين البلد هتخففيه، واقتصادنا النايم انت توقفيه، واللي مات من جوعه بكره مش شبع يعرق طحينه. رشحي نفسك يا دينا، الفقير هيعف ويبطل يلقط، وانت هتخلي الدول تدخل تنقط، واللي كان نعسان وكان قاعد يسقط بكره هيفرفش وصوته يبقى اعلى من السرينه. رشحي نفسك يا دينا، رشحي نفسك هتبقي احسن المترشحين، رأسهم فرق ورأسك وحد المتفرقين، خلي كله يدوب في كله، ولاجل ما ننسى احنا مين، الشيوعي بهزه منك يبقى اخوان مسلمين، واللي اخوان يبقى شيعي والبلد تصبح عجينه. رشحي نفسك يا دينا، طب وديني انت احسن لينا من موسى وشفيق، رأسهم ده كدب وانت بترقصي بحقه حقيق، هم بكره يضيقوا لنا كل واسع وانت بكره توسعي لنا كل ضيق، مين يقول نقله زباله زي صفقه فخفخينه. رشحي نفسك يا دينا، رشحي نفسك يا دينا، لاجل مصر احسن تضيع، والضمان وسطك يا روحي، ليه؟ عشان وسطك بديع، ربنا يخلي لنا رأسك يا اللي طقس بلادنا طقسك، وانت عارفه كل سكه يوم ما هنتوه ترشدينا. رشحي نفسك يا دينا، انت اخرك ترقصي وتتصوري، مستحيل راح تكذبي وتزوري، مستحيل هتوقفي عيل بصورتك على الطريق، مستحيل راح تشتري الاصوات بسكر او دقيق، انت احسن الف مره من اللي هيبيعوا القناه ويبيعوا سينا. رشحي نفسك يا دينا، رشحي نفسك هتبقي في البلد صاحبه سياده، واللي بيطبطب ويحضن يبقى احسن الف مره من اللي بيدوس على الخلايق بالبياده، اللي صدق كذب نفسه وخلى سفك الدم عاده، واللي لاجل الكرسي خلى البلطجيه يطيحوا فينا. رشحي نفسك يا دينا، انت انسب واحده لينا.